Hello guys. شلونكم؟ اليوم احنا يم نهر دجلة، بنهر دجلة اصلا. طبعا شوفوا النهر قد حلو. شوفوا طبعا اليوم الاجواء كلش حلوة وخيالية. يلا طبوا على البحر هسه، اصوركم وانتم تطبون على البحر. شوفوا هسه يطبون الجماعة. اطب وياكم؟ في سمك هنا، اكو سمك. والله؟ والله شوف صغار. مريم راح اتحداش تحدي، اتحداش تلقينا حلزونية صغيرة. انتو شناي؟ هاي حصواية. دوروا يلا، تعالوا هيك هنا، تعالوا شوفوا المناظر. طبعا شوفوا راح اشوفون المناظر لما تلقون الحلزون. شوفوا المناظر الحلوة. شوف البحر. لقيت؟ تعال تعال شوف لقوا ولا ما لقوا. تعال شوف لقيتوا؟ ما تعال اعطيني اشوفها. خلينا نجي بعد. ها صدق حلزون لو كذب؟ والله حلزون هاي. ها حلزون يا جماعة، شوفوها. وين حلزون؟ هاي هاي. هاي حلزون. ندور ها سمك. اتوقع حلزون لا لا. ندور سمك. هون هون هون، الله هون. الله. ها. كمان. الله، طبعا شوف القمر ايش قد حلو، شوف ايش قد حلو جميل القمر. ها عمري. كمان تشبهني. عمري الجميل يا روحي انتي يا بعدي. اول مرة اشوف قمر يحكي عن قمر. عمري خجلت طبعا، والله خجلتوني. طبعا شو هذا نهر دجلة، طبعا هالاشجار. في سمك هون كثير. ايه صغار مال يعني حلوات cute. cute. إيه. القلنا مرة تحداش يقول حلزونية شوية أكبر من اللي اعطيتونا إياها، يمكن هاي مو حلزونية تطلع، إحنا ما ندري حلزون ما ندري لا، يمكن مو حلزون. هنا أنا كنت انتهى الفيديو، لا تنسون والاشتراك. أحبكم.